ليا الزيت. كيعجبني شي واحد ماما يشقق ليا شعري. عرفتي باش كنت حامله بغالي، كانت كتشقق ليا عيشه شعري عيشه، وكتبقى تقول لي: واو مدام، ديري لي ماما، ما نسخويش هكاك، شققي هكا. خلي بعدا هاد البلاصه. كانت كتقول لي: واو madame، tu as comme les cheveux des Chinois madame. كنبقى نقول: هادو باش الراجل، هادو باش الراجل، يا ربي تحفظني، يا ربي تحفظ لي شعري. كانت كتقول: madame، mais c'est tes cheveux madame، mais c'est pas possible. دايره الشكل exactement. شوفي كيش عككتيني ماما، ما كتعرفيش تصاوبي ليا الشعر. خليني نصايب لك. قولي حياتك كامله وانا كنشقق لك شعرك. شعرتي انت كتشوفي. فاش كنت صغيره، ماما كانت كدير ليا، ماما كانت كدير ليا واحد الشقيقه لشعري ديما. عقلت ماما ملي كنا صغار ولفتي على غير la racine ماما. انا مزاوقه، كنبغيش ندير الزيت في شعري كامل. راه غير la racine هي اللي حنا. البنات، هذا الزيت ديال بياد، il est très facile à appliquer parce que هذاك le bout، المهم انا نوريهم le bout دغيا. شوف، شوفوا le bout شحال زوين هكا. انا راه كندير ليه غير هكا ماما. غزال، لا. كيحمق وريحتو فن. والله الا ريحتو فن. ريحتو زوينه واخا بزاف. تباتو. Exact. شوفوا، c'est نفس c'est الخزانة. هذا الزيت الوحيد اللي نقدر نبات به هو ديال بيادي parce que ريحته فن، ماشي ريحه الخزامه ماما هادي. فيه بحال الخزامه مع الزعتر، والله داكشي زعما باين ريحته من زوينه أعشاب زوينه ديال زوينه بلادنا. زوينه ريحتو بزاف. فن. غزال، كيحمق، كيعطي la brillance للشعر، كينوض الخلفه. شوف شوف الخلفه انا د شعري، ها نتوما شوف شوفوا، شفتوا؟ شوفي، انا اللي كبيره وشعري وحق الله العظيم بدا. انت راكي واحد الشارفه انتيا. انا ماشي بحالكم، ورغم ذلك انا اللي شارفه، وكان شعري كيطيح زعما ديك هي الأيام قالت شارفة. بزاف. ايوا، ومنين لا درتو، شوفي ديك المره كنتي درتي السوان كنطيح لك شعرك. شوفي، راه كان كيطيح لي هكا هكا. كنشوف أنا قلت لك فيه علاش، وكيطيح. ودابا سيري هسه السوان. نوريهم باش كاع ما يتسمعوا كنكذب عليهم. شوفوا ماما شعرها، والله يلاه دوشات دابا. شوفوها. شوفوا شعرها يلاه اخي من دوشات المقص. دابا. شوفوا ها انتم الشعر ديال نويعي معانتي على نويعي. واحد الله. معانتي. كنمسحو قدامكم. ويلي. ما كيتحيدش. ماما، دوري دوري مزيان، ورينا شعرك. ها. والله الا شعرها زوين ماما، تبارك الله. حتى هي شوفوا la gamme ديال بيادي، فين هي بعدا ديالي انا؟ هاي انا كندير لهم في la trousse parce que عرفتي شنو؟ هذا كنصحكم انا البنات. Toute la gamme, toute la gamme. شوفوا شوفوا le shampoing excellent، sans sulfate، sans parabènes. هذا ناري الماسك ديال les pointes، ال masque ديال الشعر، واحد l'hydratation، واحد الرطوبيه، واحد الزغبه، كتولي هكا هابطه lisse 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 lisse. شوفوا. هذا réparateur. حتى العيالات صحاباتي وتا الامهات وتا الميمات، كلشي يديروا، قسما بالله بالتجريب، انا كنحلف وما كنكذبش. ايوا شفتوا على نويعيمه، ها انتم نويعيمه. صافي من بركه. شي. شوفوا شعري كيخرج، شوفوا la brillance. شوفي la brillance. Perroquet، petit perroquet. شفتوا؟ J'aime beaucoup. Madame Déo، madame Déo، madame Dé. صوبتو bouclé، هانتوما شفتوا؟ انا كنصوب شعري راسي الاكثريه ديال الوقت، j'adore. Bien sûr la gamme بيادي دائما حاضره معي. اي. Silence نيلة. هذا السيروم ديال بيادي، il est excellent، كيخلي لكم un parfum شعركم، et surtout كنديروه قبل le brushing. كديروه علاش؟ حيت il protège من la chaleur و en même temps كيعطيكم la brillance، كيعطيكم ريحه فنه في الشعر. المهم toute la gamme، زعما حاجه كت compléter حاجه، فهمتوا؟ هانتوما شوفوا شعري. انا راه je fais pas de soins بنات، راكم عارفين، pas de soins، ولكن عرفتوا la gamme ديال بيادي vraiment زوينه. Non seulement كتحبس لكم la chute، البنات اللي فيهم la chute، انا شعري ما بقاش فيه الحمد لله la chute. باقي ليا مره مره كنلقى شي زغيبات مهرسين، فهمتوا؟ داك فاش كتمشطوا شعركم ما تلقاش زغبه طويله هابطه، كنلقى زغيبات كيتهرسوا ليا شويه، mais avec le masque il est incroyable. داكشي باش كنديرو انا في les pointes. Les filles، هادو هما le shampoing et le masque، بغيت نوريهم لكم هكا قرابين باش تشوفوهم اكثر. Une gamme excellente même pour الناس بحال دابا اللي عندهم les cheveux colorés، الناس اللي دايرين les soins لشعرهم. زعما vous risquez pas يطير لكم le soin ولا طير لكم la coloration ولا تبدل لكم la couleur ولا هذا. C'est une gamme qui est excellente. ودابا خارجه، نديكم معايا، نديهم معايا، نعرض عليهم. مرحبا بكم والف الف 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 مرحبا في فينيزيا ايس اللي كاينه فين exactement؟ في تادارت. اليوم l'ouverture ديال فينيزيا ايس، انا معروضة l'ouverture ديال فينيزيا ايس اللي غتحل اليوم في تادارت. مرحبا بيا عندكم الناس ديال تادارت ومرحبا بكم تنتوما. كيما انا معروضة نعرضيكم معايا. عرفتوا دوك اللي كيكونوا معروضين ودايين معاهم؟ دابا le problème، بزاف ديال الناس كتجيهم هاد القضية عاديه. انا في عرسي on a vécu هادشي، عقلتها مهدي، اللي كيبغي يجي كيجيب معاه، c'est pas grave. شوفوا، فاش كتكون صاحبتك، oui je comprends، فاش كتكون شي عراضه هكا صغيرة وصاحبتك elle peut pas venir toute seule، تقدر تجيب مع صاحبتها ولا اختها ولا هذا، ça me dérange pas. ولكن فاش الانسان تيقول لك لا، نجيب ولادي ونجيب عائلتي ونجيب الدار كامله، هادشي ما بقاش. الناس، les amis، جيت l'inauguration ديال فينيزيا ايس اللي جات في طريق تادارت حتى كاليفورني، route الهاشمي. Alors ça a l'air trop sympa. كاين l'ambiance، كاين عيساوه، كاين un autre groupe، كاين un DJ، donc مرحبا بينا كاملين. والناس ديال la région، سعداتكم، parce que حنا ما حدناش فينيزيا ايس، ياك؟ Je pense que مازال ما داروش حدانا فينيزيا ايس، عقبالينا. Donc انا voilà، غادي نهبط ونضرب بكم دوره، نوريكم الاجواء كي دايره، نوريكم l'ambiance كي دايره.